ايوه اتاخرت كده ليه؟ لا ست هانم في مشكله يا ست هانم بالراحه يعني اديني وقت. ساعتين عشان تيجي؟ والله يا ست هانم كان معايا مصلحه كده بخلصها بالسريع. فين بقى انت ايه؟ تعالى اتفضل الانتريه اهو. هو ده؟ تعالى اتفضل الانتريه اهو. ماله بقى انت يا ست هانم؟ ما حلو وزي الفل ومفيش اي حاجه اهو. ما انا عارفه ان هو حلو زي الفل، انا اصلا عايزه ابيعه يعني، فشوف لي بقى ابيع عليه. عايزه تبيعيه؟ طب انت ما قلتليش ليه يا ست هانم وانت جايه هنا تقولي لي؟ ما تقولي لي من الاول، انا راجل مش بتاع بيع، انا راجل بصلح. ماشي يعني ايه فيها ايه يعني لما اخد رايك في بيع الانتريه؟ انا مالي انا يا ست هانم؟ انت بتعملي ايه؟ انا بصراحه عايزه اجدده يعني، عايزه اجيب حاجه غيره ولونه بقى كئيب كده. هو انت قاعده هنا لوحدك يا ست هانم؟ انت مالك كده؟ يا نهار اسود، جوزي جه. يعني ايه جوزك جه يعني؟ طب انا اعمل لك ايه يعني؟ جوزي جه. ايوه يعني اوديك فين؟ هو في ايه يعني؟ ايه اللي حصل يعني؟ هو انت مش عارف جوزك هنا جاي؟ استخبى هنا بقول لك، استخبى هنا، استخبى في اي حته. ولا استخبى بقى؟ انا مالي ولا جاي استخبى هنا؟ استخبى هنا على الانتريه ده. هو ده؟ اوعى هتطلع اي صوت. بقول لك انزل. هيعمل ايه جوزك هنا؟ انت مالك انت؟ اسود على دي يوم اسود. ايه يا هانم كل ده عشان تفتحيه؟ ليه يا اسامه بس ما في ايه؟ انت ما فتحتش ليه؟ انت مش معاك المفتاح؟ انت حاطه المفتاح ورا في الباب، انت كمان عارفه ان انت حاطه المفتاح؟ نسيته يا اسامه، معلش غصب عني. غصب عني. انت جيت بدري كده ليه؟ مش ميعادك يعني. بيتي وخلصت شغل واجي وقت ما انا عايز. ماشي بس انت جاي بدري النهارده عن ميعادك ساعه ونص. سهيله انت مالك في ايه؟ مش مظبوطه كده، في ايه؟ مفيش، انت كنت بتخبط جامد فخضتني يا اسامه. خبط جامد؟ اه مش عارف المفروض دلوقتي. وانت هتقعدي؟ اليوم شكله هيطول ولا ايه؟ طب انا بقى ايه؟ انام كده لحد ما اخلصه بقى. طب يلا قومي اعملي لي اكل ولا ايه الدنيا؟ حاضر يا اسامه بس براحه، انت بتزعق ليه يعني؟ طب انا هقوم اغير على ما انت تخلصي الاكل. طيب ماشي. هو اللي انت بتعمليه ده؟ ايه الصوت ده؟ برد، عندي برد. عندك برد؟ اه ماشي. وانا هقوم اغير بسرعه وعايز الاكل بسرعه عشان انا جعان ونازل تاني. حاضر. يلا. انت بتعملي الصوت ده؟ اه برد. برد. ده ايه ده يا ست هانم؟ ده مين ده؟ ده ده ايه؟ انت يا ابني، انت يابا. ايه ده في ايه؟ قوم كده. ايه ده انت مين؟ انا اللي مين؟ انت اللي مين وايه اللي جابك هنا؟ انت ايه اللي جابك بيتك يا باشا؟ انت ايه اللي جابك هنا؟ بيتك؟ ايوه ايه اللي جابك هنا انت؟ يا باشا جاي اصلح على الانتريه ومتك اول ما خبطت جوزي والحاجات بتاع الحريم دي، وانا ما اعرفش والله. انا جاي اصلح على الانتريه يا باشا اقسم بالله ماليش دعوه والله. سنه ايه ما تعرفش. مين ده يا ست هانم؟ ودخل هنا ازاي من غير ما اقول لي؟ يا اسامه كان جاي يعمل الكنبه يا اسامه تحت الانتريه. يعمل كنبه ايه وانتريه؟ ولما هو جاي يعمل كنبه وانتريه وانا قايل لك ما تدخليش حد، ايه اللي خباه ورا هنا؟ هي بقى اللي قالت لي استخبى هنا وقعدت انا قلت لك استخبى مش تنام. انا معاك. بتنام وتشخر. هي اللي قالت. انا ماليش دعوه يا باشا، انت بقى حل. انا يا باشا عندي مصلحتي وعندي دنيتي، عاوز امشي يا باشا عندي المحل والناس ده واقفه. هتموت النهارده. انا مالي يا عم؟ ما تقول لها هي ولا مراتك؟ هي اللي مراتك موتها. انا مالي؟ انا واحد جاي اصلح الكنبه وماشي. هو انتوا بتيجوا على الخلبان يا جدعان وانا عملت لكم؟ انا ماليش دعوه. بقول لك ايه؟ خد يا يا نهار اسود، اعمل ايه دلوقتي؟ تعملي ايه في ايه؟ هو انا مش قايل لك مفيش حد يخش هنا وانا مش موجود؟ انا عارفه انت عندك حق والله في كل حاجه، بس الموضوع فعلا ان انا كنت محتاجه حد يجي يعمل الانتريه. ما انت عارف ان في ناس جايه لنا بالليل وانت كنت هتتاخر النهارده، فانا بصراحه كده كلمته خليته ان هو يجي يعمل الانتريه. هو انت لو كنت اتصلت بيا وقلت لي بعت لي حد، مش كنت بعت لك حد انا اعرفه بدل ما اجي الاقيه نايم هنا؟ يا اسامه غصب عني والله. طب انت قدري بقى حد كان داخل معايا يقول علينا ايه؟ حد مين بس يا اسامه؟ وبعدين انا بقول لك كان غصب عني فعلا، ما كانش قصدي ان انا اجيب حد وانت مش هنا. هو كان ظرف طارئ ومش هيتكرر تاني.